بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم مها من قناة واكلات ويوميات مها. يا صباح الجمال ويا صباح الخير على كل حبايبي المتابعين اللي معايا النهارده بقى فيديو جديد وتكمله الفيديو مشتريات السوق. صراحة لقيته كبير جدا فقلت ايه اقسمه على نصين اتنين، حتى يعني يعني ما تقلش عليكم شوية في الفيديوهات معايا او ما كترش، عشان في ناس كتير بتتفرج على الباقة، فعشان يعني ايه نبقى نرحم الناس شوية عشان ربنا يرحمنا. المهم يا بنات هنخش بقى ونشوف هنعمل ايه النهاردة مع بعض. طبعا انا جبت كل المشروبات بتاعتي ووريتها لكم، فخليكي ناصحة وخليكي شاطرة وخليكي واعية. حاولي ايه تقتصدي شوية حتى في الحاجة اللي انت هتعمليها. فانا قلت ايه الجوافة قسمتها على نصين اتنين، مش هناكلها كلها مرة واحدة بنقعد، لا، خلي كيس في الفريزر كده، الوقت زنقة، الوقت عوزة. يعني مثلا ما عندكيش حاجة، ما معكيش فلوس مثلا او خلصت، الحمد لله يعني، وعيالك عايزين حاجة حلوة، هتطلعي كيس الجوافة من الفريزر، وكمان شوية مع سكر، معلقتين سكر، وتقومي حاطة شوية مية، وتعملي بقى احلى كوباية عصير. حاجة حلوة. البلح الاسمر مثلا هيبقى كتير عليكي شوية، او مثلا هيقعد في التلاجة فترة طويلة، ممكن يبوظ، ممكن كان يمون، لا، تقومي برضه شوية في كيسة كده حلوين وحطهم في الفريزر. هتطلعيهم مثلا ساعة الاكل قبلها بساعة ولا اتنين هيفك، وتبدأي تاكلي انت وعيالك. ادي حاجة برضو حلوة معاكي. انا بعمل كده، الحاجة بجيبها مثلا هناكل منها يوم اتنين، انا عارفة انا بعمل ايه وعارفة مقدار اولادي بياكلوا ايه، فعشان الحاجة ما تبص عندي في التلاجة فخسارة الحاجة غالية. بقوم مثلا الجوافة هنا انا عارفة ان هما مثلا ملهمش تقول عليها قد كده، ممكن ياكلوا منها يوم وبعد كده خلاص ما ياكلوش منها. بقوم مثلا عاملة على عددنا 5، مثلا هعمل يومين، او مثلا عاملة 10 وحدات غسلاهم وحطهم في التلاجة، والباقي اقوم مكيساه في كيس، ان شاء الله حتى كيس واحد، واقوم حاطاه في الفريزر. البلح نفس الحكايه، لو كتير برضو هعمل كده. هجيب البلح اغسل برضو طبق كده حلو مليان، احطه على الرف بتاع التلاجة، وكيسها في الفريزر. في ساعات يا بنات يعني الحمد لله يا رب على كل حال، ممكن يعدي عليك يوم انت مش عندك حاجه في التلاجة، ما عندكيش حاجه حلوه وخلاص، والميزانيه خلاص الحمد لله خلصت. هتعملي ايه؟ لا، اما مثلا ممكن تعملي صينيه كيكه، لو ما عندي، لو في عندك مثلا بيضتين وشويه دقيق وكده هتعملي. لو مفيش خالص، بقوم مطلعه بقى كيس من الفريزر، واقوم عامله زي ما انتوا شايفين كده، اقوم مطلعه الكيس عاملاه عصير، والحمد لله على كده. والفلفل يا بنات برضو جبت قطعته زي ما انتوا شايفين كده شرايح، وعبيته في 3 اكياس في الفريزر، والباقي مثلا سبته بره، يمكن اعمل بيتزا، يمكن اعمل حاجه. الفلفل الاخضر عبيته برضو في علبه، وحطيت عليه مناديل ورق علشان يمتص اي حاجه تنزل منه. العنب برضو فصصته وغسلته، وكمان حطيته في علبه كده، حطه في التلاجة. الطماطم اللي زايده عني او الطماطم اللي كده، بقوم غسلاها ومقطعاها وحطاها على النار، اعملها صلصه وعينها في الفريزر طالما انا مش محتاجاها يا بنات. مثلا النهارده هعمل بها زي ما انتم شايفين بقى كده، وكمان خلصت عملت كام كيسه واتحطوا في الفريزر. يعني الحمد لله بتحاولي تدبقي امورك. كنت برضو عامله فول، مدمسه فول، قمت برضو مفرزاه وعيناه. كل الحاجات دي بتوفر معاكي كمان في وقت وجهد وكمان تعب. وبكده يا بنات يكون الفيديو بتاعي خلص. يا رب متنسوش من لايك والشير ودعوة حلوة من قلوبكم، وكمان اترحموا على امي، ربنا يرحمها هي او جميع اموات المسلمين. اشوفكم على خير في فيديو جديد. مع السلامة.